سلام الله عليكم أصدقائي متابعي قناتنا. بالفيديو إيتو يعتدي على يوتيوبر جزائري بسبب الحكم قسمة. وثق مقطع فيديو نشرته صحيفة إسبانية لحظة اعتداء نجم كرة القدم السابق الكاميروني صامويل إيتو على يوتيوبر جزائري عقب نهاية مباراة البرازيل ضد كوريا الجنوبية مساء الاثنين. ووقع الحادث أثناء خروج رئيس الاتحاد الكاميروني لكرة القدم إيتو من ملعب 974 في الدوحة عقب مشاهدته مباراة البرازيل وكوريا الجنوبية. وأظهر الفيديو اعتداء إيتو بالضرب على شخص يحمل كاميرا. وتأكد فيما بعد أن الشخص الذي تعرض للاعتداء هو يوتيوبر جزائري اسمه سعيد المومني، حيث نشر مقطع فيديو في قناته على اليوتيوب ليروي ما حدث له. وقال مومني إنه سأل إيتو عما إذا كان قد قدم رشوة للحكم بكر كسمة، وهو السؤال الذي أزعج النجم الكاميروني السابق وجعله يدخل في حالة غضب. واستعرض اليوتيوبر الجزائري الكدمات الموجودة في جسده جراء الضرب في بداية الفيديو بالغ مدته 57 ثانية. كان إيتو بقبعة زرقاء يسمح للمشجعين بالتقاط صور شخصية سيلفي قبل أن يتحداه اليوتيوبر الجزائري. كان يلاحقه منذ البداية ويردد اسم قسمة في إشارة إلى الحكم الغامبي بكري قسمة الذي قاد مباراة إياب الدور الفاصل المؤهل للمونديال القطري بين الكاميرون والجزائر. وغضب إيتو من المؤثر الجزائري مهددا إياه قبل أن يوجه له ضربة بركبته إلى صدره ويطرحه أرضا ويواصل تهديده. فيما بعد قام أحد مرافقي نجم برشلونة السابق بانتزاع الكاميرا من اليوتيوبر الجزائري وألقى بها بقوة على الأرض. وأوضح اليوتيوبر الجزائري في مقطع فيديو تم عرضه يوم الثلاثاء أنه فعل كل هذا من أجل الجزائر. وطمأن متابعيه على حالته مؤكدا أنه في قسم الشرطة من أجل التحقيق. وقد أشار اليوتيوبر الجزائري إلى الأماكن التي تلقى فيها الضربات وهي في صدره وفكه ووجهه، مضيفا أنه قد تم تكسير الكاميرا والميكروفون. أصدقائي متابعي قناتنا، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد.